لولو شلونك؟ ها لولو اليوم جاي ماشي، وين باسكلك؟ اخوي شو اسولف لك؟ تعال. والله يا اخوي سالفة الباسكل سالفة. يا ستار. اخوي دعمت لي واحد اميس وقام ابوي وطى الباسكل. دعم عطى الباسكل وراح الباسكل. شو اسوي بعد انا؟ هسه شلون ظل بلا باسكل؟ والله يا اخوي ما ادري شو اسوي. خير فيك لكن باسكله؟ ايوه علي باسكلي هذا يمكن جاي فيه ابو دعمته. اقول لك بس احنا شو نسوي؟ ماكو غير ناخذه ونشرب. يلا خوش فكرة، يلا. اقول لك انا خلى الباسكل هنا وراح للملاعب، يمكن راح ابنه الصغير. يلا خذ خلنا ناخذه ونطفي. خذه بسرعة. هذا البايسكل وين راح؟ ها؟ هم طردوه؟ لا هذا عليكم بسيط.